الو الو، السلام. بارك الله على الاستاذه. الله يبارك فيك. كي دايرة؟ لاباس الحمد لله. كي دايرة امورها؟ كي دايرة الوليدات؟ كي دايرة لا امورها؟ لاباس الحمد لله، ربي يخليك خويا. الحمد لله. والله الا قلنا توكل الله يا سيدي ربي تفكرك بشي. ربي يخليك. كننساك شي دائما عندي في البال دائما. فيك. الله يطولنا في عمرك. راه باقينا باش والو. لا خويا، audio في الواتساب زعما انا لا تواصلت معايا شي بنت كي قلت لك داك النهار، الا تواصلت معايا شي بنت نخليك audio في الواتساب، معلومات على البنت وكل شيء. الله يطول في عمرك، الله. لا انا اي واحد زعما مقيده المعلومات ديالو، شي بنت تواصلت معايا اكيد راه نهضر معاه. الله يطول مولاد الحرام. لا الدنيا هاني خويا، مرحبا بك. لا تكون هاني، مرحبا. وانا نزوجو. ها خويا كنسمع. والله العظيم نشوفك شنو نقول لك، الا كنزوج الله وكنزوج. لا ما شوف انايا، شوف غير تكون شي بنت انها فعلا نفس اللي بغيتي وداكشي، اكيد غنخلي لك audio في الواتساب، انا ما عنديش مشكل. بمعنى البنت الا باغا نفس المواصفات ديالك على داك الهضرة اللي قلتي لي وداكشي، وكان في نفس المتطلبات ديالك، مرحبا، انا ما عنديش مشكل. صافي. الله يكبر. لا الدنيا هاني خويا، ربي يخليك. لا كون هاني صافي. يلا شكرا شكرا. لا هاني، مرحبا. الو السلام. الو. الو السلام، كنسمعك. الو. السلام عليكم. عليكم السلام. الو اختي، كي ça va؟ ça va الحمد لله، ربي يخليك، لاباس الحمد لله. الحمد لله. معك عبد العالي مدينة تونات. عبد العالي من مدينة تونات. من تونات. شحال عندك من سنة عبد العالي؟ عندي 37 عام. فيش منك مجوج؟ فايت مجوج. مطلق، عندك وليدات؟ لا ما عنديش ولاد. لا. شحال بغيتي السن ديال البنت؟ 25 الى 37، 38 حتى 40 ماشي مشكل. من 25 حتى 37. منين بلاصة؟ منين حتى 40. منين بلاصة زعما بغيتي هاد البنت، المنطقة اللي كتناسبك؟ شنو؟ تونات. تازا فاس. تونات فاس. تونات تازا فاس. المهم هاد المناطق بالضبط. الو. ها كنسمع. قلت لك عبد العالي من تونات، عندك 37 سنة ومطلق، ما عندكش وليدات، وبغيتي البنت من 25 حتى 40 سنة، وهاد البنت تكون من تازا تونات فاس. المهم من هاد المناطق بالضبط. الله يحفظك، الله يرحم والديك. لا مرحبا. المهم عبد العالي الا كان شي بنت تواصلت معايا من هاد المنطقة نخليك audio في الواتساب، معلومات على البنت ولا كتناسبك مرحبا. الله يحفظك، الله يرحم والديك. ان شاء الله خويا، مرحبا. مهم عبد العالي من تونات، عنده 37 سنة، مطلق بدون أطفال، كيبحث على بنت للزواج من 25 حتى 40 سنة، وهاد البنت أنها تكون من تونات تازا فاس. عبد العالي من تونات، 37 سنة، مطلق بدون أطفال، كيبحث على بنت للزواج من 25 حتى 40 سنة، وهاد البنت أنها تكون من تازا تونات فاس. الو. الو، السلام عليكم. لاباس الحمد لله، ربي يخليك، لاباس. آه. ماجدة من تونات. كنسمعك اختي من تونات. فايت منك مجوجة؟ وشحال بغيتي السن ديال الولد؟ غير اللي بغيت نقول لك اختي، تواصل معايا واحد الولد دابا سميتو عبد العالي من تونات، هو من عندكم من المنطقة ديالكم، عنده 37 سنة ومطلق، ما عندوش وليدات، وبغى شي بنت من 24، بغاها من 25 حتى 40 سنة، وبغاها من تازة تونات فاس. المهم انتي من تونات، وهاد الولد حاط طلب. ياك؟ صافي. لا انا شي حاجة لا كانت في المعقول مرحبا، لا كانت غير رسميش ولا اكيد لا. لا لا اختي والله لا، انا البنات راه كلهم خواتاتي، ومن طبيعة الحال حتى الدراري تما راه خوتي، ما نبغيش شي واحد يكذب على شي واحد، فهمتي؟ صافي اختي. لا صافي ماجدة، قلتي لي بغيتي من 27 حتى 32 سنة. بالنسبة لك منين بلاصة بغيتي المنطقة اللي تناسبك؟ فاس طنجه. واخا ما تقطعيش ماجدة، ناخذ نمره التليفون. صافي ماجدة. لا الدنيا هاني، مرحبا بك اختي. واخا مهم ماجدة من تونات، عندها 24 سنة، ما فيهش منها مجوجه، كتبحث على زوج من 27 حتى 32 سنة، وهذا الزوج انه يكون من فاس طنجه. مهم ماجدة من تونات، عندها 24 سنة، ما فيش منها مجوجه، كتبحث على زوج من 27 حتى 32 سنة، وهذا الزوج انه يكون من فاس او طنجه.